الخطوات على المستوى العسكري: الحشود الأمريكية لقطع بحرية، أو أيضا المجيء بطائرات إلى قواعد عسكرية أمريكية في البلدان العربية. كل هذا لا يمكنه أبدا أن يوقف الرد أو أن يكون ضاغطا بإيقاف القرار أو إلغاء القرار بالرد. الرد كما قلنا هو التزام إيماني، التزام أخلاقي وإنساني، وهو أيضا قرار استراتيجي وضرورة فعلية لردع العدو الإسرائيلي.